على بالك شكون راح يجي اليوم؟ ما على باليش. خوك مسعود، توحشتو، عندي بزاف ما شفتوش. ايه، كاع توحشناه. justement انا اللي عيطت له، قلت له تما نسحقوا في واحد الشغل. وانا قال لي عندي شغل مهم معك. اه، انت تاني عنده شغل معك؟ عنده شغل معي، نعم. هو عنده شغل مع كاع الحومه، surtout عبد الله وحشيشه، عنده واحد شغل معاهم. ما قلت لك شيما خير، واحد حوس عليا، عنده حوايج تاع، عنده حانوت تاع الحوايج تاع نساء، عباك حوس عليا باش نبيعلو في الحانوت. وشحال يخلصني؟ مليون. ومليون دراهم، غير قعدي تعاونيني في الشغل. هكذا هكذا، سبحان الله، يما دايرة هكذا، تبدليش يرحم بابك، ما تبدليش، خليني نخرج نشم شوية هوا، نشوف الناس، نشوف الدنيا، يا سبحان الله العظيم، انا علي بليس. على مليون غير ما كان لا تخرجي، قعدي في الدار، soit تخدمي خدمة مليحه، soit تكملي قرايتك، soit ديري stage. انا ما قلت والو، بصح نهار كامل واقفة كي شمعة المولود، وحده تقول لك بدلي لي، وحده تقول لك ديري لي l'ourlet، وحده تقول لك ما جاتش مليحة. لا لا، غير قعدي ساميني. نوضي نوضي نوضي، تنقصي النار خير ما تحرقي لنا الفطور. نوضي نوضي هذه. نوضي. طوري شوية، طوري طوري يما. نوضي يا بنتي نوضي، لا حرقتي لنا الفطور تاني ما نفطروش اليوم. نوضي، ما تليقي لوالو يا بنتي ماينه. ريح خو ريح، الخاوه وين تلاقاو؟ فوق تشده. شوف سعد، هذه المرة الاخرى اللي نسلكك فيها. كيف هذه عام complet وانا ربي في شعري، تجي انت تقولي لي حفو. بصح خوك تحقر سعد، هذه محقوره. ما تكسرش راسك، اذا هما ماشي مربين انا نعاود لهم التربية. ايوا. ايه بريد. شرب صباح لاباس. نفرح انا كي يكونوا ولادي هكذا مقصرين بيناتهم. ياك راكم بخير؟ الحمد لله الحمد لله. واش راهم بخير هيك؟ والله غير الحمد لله. انا جيت نديك معايا باش تخطب لي عمي، هو مريض عليك على بالك، ما يقدرش يمشي. الله يشافيه، الله يشافيه. الله يشافيه، وعمي مريض شكون يتزوج؟ تزوجت نتايا، انا كبير عليك بزوج سوايع، نتزوج انا قبل. bien sûr انا نتزوج قبلك، كيف انا خدام وقادر على شقايا. ما تداوسوا ما تقولوا الاخر. واش تقولوا لو كنت تخلوني انا نسبق؟ ها ومن بعد نتوما نزوجكم في زوج. انا ماذا بيا نشوف ولاد ولادي قدامي، وانتوما كيفاش ندير لكم؟ نزوجكم في زوج، نخطب لكم في زوج ومن طا. ها واش تقول؟ انا ما عنديش مشكل، تما تفاهمتوا على راسي، تفاهمتوا على راسي. بصح معليش كي جا خويا هكذا نفرح بولادي. عبد القادر يا ابو علم داروا la chaîne عزلابيه، داوي حالي يا ابو علم سيدي شوف عليا، يا سيدي بالقاسم شوف مجهودك والطيرينت ترتتت ترتت ترتت. وش بيك؟ ملي خلقوا لكم هاد الخيوطه هادو نتوما débranchيتو، كاع débranchيتو. ولا الخيوطه هادو جيناوك، الجمل الحدبه في ظهره وانت تجيني تبيعها كيما الحدبه اللي في ظهرك انت. هذا sac à dos، sac à dos هذا تاع قش تاع حوايج. ايه القش والحوايج على حساب الشوفه. وين راك مسافر؟ راه ماني مسافر ما والو، عندي عمتي مسكينه راني راح عندها نونسها، هي مريضه مسكينه، 3 ايام ونولي. على حساب شوفه عبد الله اليوم يدير العرس، bon débarras تجينا منك خويا. ما يعرس ما والو، قول لك قول له سعد قال لك 3 ايام ونولي، لو كان مشينا نهبلو شكون يهبلو؟ دفاني فيا سعد القطة، شتني حشيشه طالبه معيشة، نضحك ما على باليش بيها، تتمسخر بيا تجيب بيا الوقت. يا والعود المحقور يا عمي، سما تلعب بيا، نعرف كاع واش راك تcomploter. واش من complot واسمك؟ اقعد نبت هنا واسكت. عبد القادر يا ابو علم داروا la chaîne عزلابيه، داوي حالي يا ابو علم زيدي شوف عليا. لطيف لطيف. مع من راك خويا؟ مع من راني نهضر معاك؟ سميتك هاني وحدي هاني نغني ها لطيف ها لطيف وليد خالتي هبل تسالني. كيف جايز قدامي تقول لي يا لطيف يا لطيف، تقول لي وليد خالتك هبل؟ لا غير تلا راك في الطريق هنا ولا روح الله يسهل عليك. شوف واسمك نضربك، la mémoire تاعك نفاصيها لك، راك تسمع؟ اخ نحي يدك، اطلقني. ما نحيش يدي. اطلقني. وين نطلق؟ ما نطلقش. اطلقني. واش هاد الحومه هذه؟ ما فهمتهاش انا كاع مهابل. يا فتح يرزق يا مهول يا كريم، الله يخرج على خير يا وليدي. اسمح لي عمو. عمو؟ الله يا عمي ديك العينين هذوك اللي راك تشوف فيهم انايا كي عاد انا عمك انايا، ها اللي يشوفك يشوف الخير، يشوف الشر يقطر من عينيك، من وجهك، من ذاتك. بعد علي بعد علي انت. وقيل عنده الحق على بالك، انتم خاصكم واحد اللي يربيكم على بالك. عاود التربية لنفسك انت يا قط يا اخي. شكون اللي قط؟ عامل قط، انا قط. ايه أنا قط. سبع. انت قط، انت سبع انت يا. ايه بعد ما تلقى نقول لك بعد ما تعاود تهضر هاد الهضرة، شوف نضربك بزلي في الغبار يخرج من ظهرك. انت تضربني انت يا، انت قطيط كيما انت تضربني انايا. شوف غير هذه ما نسمحلكش، ما سكتش عليها هذه. بعد بالله مش نقول لك بعد طريقي، بعد ما سكتش عليها. هربت الفارق. اصبر تشوف اليومين هذو ما نعاودكم كاع تربيه. هيا هيا بركة ما كليت روحك امشي. وين؟ هيا. طوع ما يسمع فيك. يا وهيا تروح معايا. ما نروحش يا عبد الله. يا قلت لك هيا تروح معايا. وين نروحوا؟ عيط لنا رياض عنده machine à laver نهبطوا فيها للسوق شمان. انا عيان يا عبد الله والله ما نقدر نبوشي، خليني نريح يا سيدي. كيف تقعد tranquille هذا؟ ليه انت تقعد مقاري هنا وانا نروح نتحرك ونجيب ندير لك دراهم في جيبك؟ محسوب انت كي تلصق في حاجة محسوب بالسيف نروح معاك. انا عيان يا سيدي، خلي خطره واحدة اخرى. نسيت ما قلتلكش واسمو سعد القط. كان قبيلة معايا قال لي باللي راني رايح عند عمتي، قال لي رايح عندها واحد 3 ايام ولا 4 ايام، قال لي مريضه. مريضه. قال لكم بعد انا نجي. يا ذا وين تلاقيتو انا؟ وحكمني من ذراعي يا سيدي وقال لي نعطيك كف. يا والله وما حشمتش من العشرة، يقول لك عبد الله انسان كبير ونعرفه ناس ملاح ويضرب لي قل منه. والله غير رايح نعطيه بكف، والله غير وجهه فاصية له. وعلى ما فصيتلوش وجهه؟ حبيتش فيه. هيا دوك تجي ولا راك تكثر في الهضرة؟ خلي خطره واحدة اخرى. خلي خطره واحدة اخرى. d'accord اخويا، انا نروح ونعاود نولي. عبد الله اعطيني 5000 والله ما عندي باس قهوة. الله يحفظك اعطيني 5000. خلي خطره اخرى ان شاء الله، خلي خطره. خلي خطره واحدة اخرى. غرتوا مني كي شفتوا حشيشه فرحان يسطح وزهواني، بصح معليش انا حشيشه وطالبه معيشة، ما عنديش دراهم ونشطح زقينقه. يا فتح يا عالم يا رزاق يا كريم، كسرها الباب. وش بيك امرا شغل شفتي جنو؟ وش هذه يا فتح يا عليم يا رزاق يا كريم؟ وش بيك؟ واش راك تسنى فيا نقول لك صباح الخير يا وجه الخير؟ حاجة باينة هذه، معلوم تقول لي صباح الخير ومسا الخير، ما علموها لكش في الدار، ماكش حافظتها. والله غير اللي سماك القط ما غلط. سماني القط ما غلط. شوفي يا امراة قادري روحك شوية قدر، كبيرة وسنك طويل اللي محينك. والله ما تحشم. والله ما نحشم. ما مشات الحومه هذه، مشات الحومه راه سعدة. نحن بينا غير الاول اللي يجي غير نمدك. هبلتيني، واش حكي هبلتيني فيا؟ طلعتي لي السكر la tension. اختي بزاف. انا واش درت؟ كيفاش واش درتي؟ ساعد يخزر فيك وانت قاعدة تبسمي، هذه قلة الحياة، هذو كاع المسلسلات. علاه ما عنديش الحق نخير راجل تاع حياتي. وهذاك راجل، هذا قطيط. نقول لك نهار كامل وانا بين 4 حيطان في هذا الدار، خصكم غير الهوا ما قطعتوهوليش. تعلمتي تهضري طوال لسانك، استناي ما يجي باباك وتشوفي. نقول لك حاجة، غير سعد القط اللي نتزوج به، غير هو نتفاهموا في كلش انا وياه، ما يعيطش عليا كي نكسر كش حاجة، معا عندنا الطبايع كيف كيف، نتوالموا في كلش. بزاف هايل هذاك الراجل، بزاف هايل، غير هو اللي نتزوج به، غير هو اللي نتزوج به، غير هو اللي نتزوج به. صب يا ما ندير والو. ما عندهم مشكل مع القطوطه، والله العظيم انت القطوطه. صباح الخير اختي. اختي واش بك راك تمسخر بيا؟ اسمح لي، صباح الخير خويا. راك زيد تمسخر بيا. واش ما قلت حاجة تضحك؟ سبحان الله، واش بك تبدلت؟ واش درت هاد الحية هادي فوق راسك؟ خلاص بديت ترجل. اسمع خليني نحكي لك هادي التالية. البارح قاعدة نقصر مع يما، قلت لها قدرنا قعدنا نهضروا صوالح تاع الزواج وكاع، قلت لها من غيرك انت ما نزوج مع حتى واحد. يجي شكون يجيها؟ ما بايش كاع بهم. ما بالكش بهم. انا قولي لداركم يجروا عليك اختي، يدوك الطلبة صحاحه. ah oui انا حنتزوج، انا في الصيف الجاي راني خاطب و c'est bon حنتزوج. هكذا؟ ah oui حتزوج ان شاء الله. راك تمسخر، راك تمسخر يا خويا، بلي راك تمسخر. خاش حنطيح، واش تلي راه حنطيح. خلي راك تمسخر. انا نهضر normal. راك normal. انا normal. Normal. انا عادي. ما نقول لك حاجة، انت خداع، انت ما تحشمش. انا اللي مهبوله نتبع في واحد كي ما تعايمش. انا نرجع خداع. اش بيها هذا؟ قال عنده الحق سعد محينك. هما مهابل. الله يسترنا، الله يحفظنا، الله يبعد علينا البلا والمصايب، الله يبعد علينا الحقارين والغشاشين. هذه deuxième fois، troisième fois نضربك الطبيب يحير في دواك. مازالك تبع فيا القطة؟ مازال يتبع فيك، sûr نتبعك. تخاف؟ معمر هو غير هو. اصبر انا نوريكم. شحال قلت لي شي تاع الموظف؟ صاصي. قلبتهم لي بلازما ولا يديروا 25 في السوق. 25 عليها.